جمع بينك وبين روحك وقول الطريق ليني حاكمها وين بنوصل بها، نهايتها واش؟ هذه الطريق العوجه، العوجيه كاع اللي كدير فيها وين بنوصل بها؟ الناس تكذب عليك، l'entourage، العايله اللي هي دايرة بيقولوا لك انت راجل وكاع، بصح عقلك ما يكذبش عليك. العقل نعمه ربانيه، هذا العقل هذا ما يكذبش عليك. النهاية تاعها ما ترضيكش. وابسط مثال، شوف لي كانوا يمشوا في هذه الطريق اللي تمشي فيها تاع الخيانه، l'agression، الحقره، الكاشيات، النساء، الكباريات، تحقر الكبير، تحقر الصغير، مشيط والديك، مشيط الدوله، راك فاهمني؟ قول انا وين ما نوصل؟ و est-ce que الناس اللي ماشي يديروا ذو الصوالح est-ce que هما خير مني؟ ياك هما عندهم زوج كرعين وزوج يدين وعينين وكاع، بالك تا خير منهم، بالك تا عندك la taille والصحة عليهم، بالك هما مساكين ما عندهمش ضعاف mais رجال. كونك راجل خويا، كونك راجل parce que انت راجل. سلام.